السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ يا رب تكونون بخير. هذه النماذج الأولية لسوق البصرة حسب ما صرحت بها الشركة. للأمانة هذا الفيديو رسل لي أحد المتابعين، تواصل وياي ورسل لي هذا الفيديو أستاذ مصطفى. هذه التصاميم الأولية للسوق، أترككم وياها تشوفونها. رأيي بيها الصراحة أنا ما توقعت، يعني نقول السوق إن شاء الله سوق حلو راح يصير، بس السوق ما أحس إنه بالمستوى المطلوب، أو احتمال الشركة ما عرفت يعني تظهر الصورة الجميلة للسوق بهذه التصاميم الأولية. شكرا أستاذ مصطفى على هذه الفيديوهات، شكرا للمتابعين، شكرا لكم. أترككم ويا التصاميم، كتبوا لنا رأيكم وتعليقاتكم حول الفيديو، وإن شاء الله نشوفكم فيديو جديد. تحياتي.